يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. هالجنان تبع هالطاقية. معك المهندسه منيرة نصر. الله يخليك يا رب. مهندسة شو؟ عم اقول انه انا سمعت انه انتم نازلين من برا من الخليج، كنت تستثمروا بسوريا وكنت تعملوا عده مشاريع ضخمة، والله يبارك لكم يا رب. الله يخليك. طبعا عندي كثير مشاريع ضخمة. بدكم تخربوا بيتكم انا جاهزة. ايه عندي مشاريع ضخمة كثير، مثل مثلا انه كثير ببني اوقات يعني مشاريع، ببني اعمال، ببني طبعا فاضي بيني وبينك، إيه بس انه يعني كثير بحب انا الشغل يعني بالهندسة ما عندي امر حميني. ايه بتبني السيرامي جنب بعض جنب بعض. إيه طبعا فاكه مثلا فاكه لمبات، فاكه مثلا انا فيش البراد ورجعت مركبته، فاكه لسان اخي فاكه إيه مثلا بتفك الغرض وما بترجعه. ايه بتنزعه بس. هلا بلا مؤاخذة، هلا انا سمعت عفوا. تمام. عفوا. إيه عندي طبعا عندي شهادة بكالوريا. لا بصراحة ايه قولي له اخذتها دفش. هلا امي ترجيت الانسان. هلا بصراحة انا اخذ البكالوريا، بس انه اخذ رياضيات على اخذتها دفش والله. ايه اوقات طبعا بهندسه الرياضية. امي الا شوي كانت بتروح عند وزير التربية. الله يخليك يا رب. هلا انتم نازلين على سوريا انه مثلا شبوا انه بدكم تشتغلوا مع بعض، انه يعني عده شباب وبنات يعني. ايه مثل مجموعة، مثل group. معكم عفوا معكم شباب، انه يعني انه شباب وبنات كنتوا تشتغلوا كل شاب مع بنت؟ يعني انا بدي اشتغل مع الشاب. هي برافو عليك. الله يبارك فيك. اول مرة بتفتحي بسؤال. ايه ان شاء الله. إيه ما عندكم شيء بدكم تكسروه، عندكم مثلا مشروع بدكم تهدوه، كلمة بهده قولي له. تمام خلص حطيت العنوان عندي. ايوه okay يعطيك العافية. okay الله يعافيك يا هلا bye bye. إذا بدك عمال نظافة، إيه اسنك لابسه لك امي شبك يا زلمة، بدنا نبني، بدي ابني مستقبل لإلي، عريس نفس الوقت ناخذ شغل، يعني بدي اثنين بواحد ان شاء الله يا رب. يوم المنى يوم العريس. الله يخليك يا يعني يا زلمة كثير خجلتيني قدامه. شو خجلتيني؟ اخذنا العنوان ما يهرب الزلمة. بدك ترتيب سرامي، بدك ترتيب مقاعد. امي امي شو بحكي والله تعبانة على حالي انا. هندسة امي هندسة، ما خرب الاستبيوت ولا المشاريع، ما حيبنوها. وحياتك وحياتك ما في شيء رح اشتغل بسوريا الا تحت ايدي وحياتك. وسجل يا تاري. اي سجل. امي امر شهاداتي وينهم انا؟ اليو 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 يا زلمة شهاداتك ماما، يا زلمة ضبطي هون شهاداتي، شهاداتي في معهم شهادة بكالوريا، شهادة طبخ، وينهم؟ وينهم؟ معزلة المطبخ اول امبارح. ايه وينهم؟ ما لقيت اوراق واطباق، وشفتي جرايد ما عاد في، حطيتها ولزقتها. امي وين لزقتيها يا زلمة؟ هيك هي دفش عيني. لك يا روحي امي، لك في شهادات بلكي بكره ما عجبناهم بالهندسة، بشو اسمه يعطوني بالطبخ. مبينة مبينة الهندسة ما شاء الله. شو بدي يحطوكي بدال العضاضه ولا تزقي شمينته ورمل يامو، ولا تمسكي الكريك وتشلفي مثل بياع العوامه بتفشلفي وبتلحفي لورا. لك بيقولوا برا الخليجية كثير بحبوا الاكل، قلت حالي بركي انه مثلا بطبخ لهم رز مندي تعال عندي، لك كيف بدنا نطبق لزق يعني كيف بدنا؟ اذا بيضتين لك امي ما بتعرفي تحكي على بعض. المعقول ما بقول لك اقلي بيضة شو بدي اساوي؟ خبر كان شو بدك تعملي؟ ما بدك تعملي شيء. اصلا شهادة تبع الطبخ كمان رح اكتب CV من عندي. حاطط امي رح اكتب لهم شهادة CV. تمام بس بدون كذب. ها شو بدك تكتبي لهم شهادة كذابيه؟ لا شهادة الحياة، احتيال كله ونصب. يا عيوني بدي اصب مين؟ شو بدي انا سراء، انا بدي اروح اتقدم على وظيفة. ما يعني شو حتكتبي؟ شهادة الحياة الطبخ بمرتبة جيد جدا. بتعرفي انه شهادة الحياة بتغنيك على الف شهادات تبع الهندسة والطب والرياضيات وكله؟ اهم قريتك الطبي على وشك. بتعرفي في عالم دارسة okay بس ما بتفهم شو يعني بالحياة، انا اعطيتهم شهادة عن الحياة، يعني انا دارسة الحياة بس مش دارسة عمرك 60 سنة خبرة. مش هيك انا والله حدا كثير يعني مخضرم، صح عمري صغير بس راسي كبير. ايه ما شاء يعني الله. عملي بكره بده يسلموكي الهندسة كلياتها ما شاء الله. ايه هذا قصدي. يعني انا بدي فوت واقول بالله بنتي المهندسه منيرة دخيل عينكم، بأني زاوية بدي لاقيها، بأني تحت مكتب، بأني عضاضه ساندتها، لك بدي اقول له لك يا عيوني اذا ما رح يحطوكي بواب لك مقوصه. بواب امي حسبي الله يا ام زلمة، يعني انت كثير بتكسري بامالي، عن جد كثير بتكسري بامالي. لك ان شاء الله بيعلوا لقلبك، شو دخل الصوابي والكهرباء بالهندسة؟ كيف بدهم يعرفوني اني انا عن جد مهندسه؟ من ورا التصليحات، تصليح الصوابي طبعا بالهندسة يا بقرة. هلا نزلي مروحة مش تصليح، بس ما تعطيني الصيفية الجاي، من هلا بلش لك فيها. لا معلش حبيبتي، لا تخربيها اكثر ما انا خربانة، حتى انا اعرف نلاقي مين يقعد يصلح فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحطي بالكهرباء، بدي احطها بعد المسافة، بعد 5 دقائق لقدام. بضربك هلا بحطك. بسم الله الرحمن الرحيم، يا بعدي بعدي. انبسطتي؟ ان شاء الله انبسطتي، ان شاء الله كيفتي. روحي نادي لجارنا يظبط لنا اياها، يلا. عادي كل العالم يعني بتغلط وبتتعلم، انا على فكرة لو ما غلطت ما بتعلم. انا غلط اكثر من هيك، اكثر من هيك. شو بدي اشلفك؟ اقسم بالله بدي اشلفك بكاسه خاف تنكسر. امي الله يرضى عليك بسرعة. قومي ضبي هالقد عاد وخلصي. امي صوريني بدي احطها بال CV. الله يرضى عليك هبل ان شاء الله وجنان. بدك مشان يعرفوا انه انا عن جد عندي انا قد وعند انا بشتغل قبل وعندي وبدي احط هلا. طيب حطيها لحتى اصورك، حطيها. يلا. معلش بدون عده امي، انت مالك عامل يعني امي الله يبارك بدهم يعرفوا انه عن جد انه عندي عده وعندي كنه خلاص مخلصة اموري. يلا الله يرضى عليكي. ان شاء الله انبسطتي، صورتك مزبوط. هذول بتفشلني روحتي لي عيني مشان فشلك العين. والله العظيم ما خفت لك، حسبي الله ونعم الوكيل. روحي ان شاء الله. والله العظيم ما في شيء بتخليني، ولا مشروع بحياتي بتخليني اشتغل فيه ولا انجح منه. اذا انا طلعت مفشلة المشاريع، اذا طلعت فاشلة من وراكي، مكسرة الامال. سامحك الله وادخلك الجنة واخر اكيد حافوت الجنة ماما من وراكي اكيد.